صباح الخير أعزائي متابعي قناة البيارق، ويا مرحبا بكم. حقيقة أستمتع كل صباح بالحديث معكم لأنني أؤسس لثقافة العطر وأجعله عنوان كل صباح بين المحبين بين الأصدقاء، أن تفتتح يومك برشة عطر أو بخة عطر أو نسمة عطر. ما أحلى أن يكون العطر عنوان المحبة وعنوان الصفاء، لأن العطور نقية برائحتها. اليوم حقيقة حبيت أن أختم وياكم موسمنا، هذا الموسم موسم الشتاء، بكل ما فيه من ذكريات، بكل ما فيه من أحاديث قدمت لكم بحدود يعني في هذا الموسم فقط حصيتهم بحدود 50 فيديو عن العطور، رحلة يعني بالإضافة إلى 150 فيديو، يعني عندي الآن بقناتي بحدود 200 فيديو عن العطور. فنختتم هاي الرحلة الشتوية مع العطور بباقة من عطر فواح إبداع زايد. حقيقة اللي يرغب أن يستخدم هذا العطر يستخدم عطر فخم مطعم، يعني ما أعرف شلون أقدر أوصفه، بنكهة العود، بنكهة الفانيلا، بنكهة القرنفل، بنكهة حتى الدارسين. يعني تصور من خلال استنشاقي لجزئيات هذا العطر وجدت حتى ما يسمى بجوزة بوة، يعني الليمون طاغي على من ضمن توليفة هاي الخلطة. فإبداع زايد حقيقة، يمكن أقدر أقول هنالك شيخ زايد جوزي وأسود وأبيض ورصاصي، لكن إبداع زايد يعني فتشيه عطر فاخر. فهذا العطر اللي حبيت أن أختم به رحلتي وياكم لهذا الموسم حتى نبتدي رحلة الصيف، رحلة الربيع، عطور الموسم الفواه، عطور الأجواء المنعشة، لأن الكل يعرف أن الشتاء يعني بما يحمله من حاجة للدفء، حاجة يعني فخامة وقوة العطر. فنخبط وياه عود وردي، عروس العطور الخليجية، العود الوردي. فالعود بمكوناته معروف، إضافة اللون الوردي هسه كمكون أو إضافة أو خلينا نقول تسمية للتميز. فعود وردي مع إبداع زايد. سوينا لكم توليفة، البعض يقول شلون أستخدمه، لأنه بصراحة المتابعة تصير بس بالثواني الأولى ويخرج من الفيديو. فأنت إذا عندك علبة من 50 اللي بهذا الحجم 50 سي سي، تقدر على ضوءها تقسم سواء اذا كان عندك 15 ام 15، لكن نحن ناخذ ام 50 كقاعده. فتاخذ 10 من عود وردي و10 من ابداع زايد، وتضيف له 3 ماء مقطر، وتضيف له 3 جلسرين المثبت الذي يثار حوله الكثير من الاقاويل. فهاي التوليفه 25 ولا 26 ملي راح تخلي لها 25 كحول، يعني اصبحت عندك علبه ام 50. ما اكرر لانه المعلومه واضحه وصوتي واضح بها. فصارت عندك توليفه. يمكن البعض يقول ليش 20؟ احنا نريد 20 لان جونا قاتم، جونا يعني خلينا نقول يحتاج رائحه عطور بها نوع من القوه، يعني احنا نحب هاي العطور القويه. فاصبح عندك هاي التوليفه 50، 10 ابداع زايد و10 عود وردي، والمكون الاخر جلسرين مع الماء المقطر. صارت عندك ورائحه ان شاء الله وتوليفه خلطه عطور زيتيه تستمتع بها. ولو البارحه احد الاصدقاء ما زال يكرر، يعني يقول اريد الدنيا كلها تشتم عطري، ما تقول له شنو هذا عطرك، يدليني عليه اني اشتري اني استخدمه. فاقول له هذا العطر ما راح يشتم غير بس ابو المولده، يعني المسافه من هنا لابو المولده ايش قد يبعد عن بيتكم، انا اتعهد لك انه راح يشتمه. يعني فتره مسافه المسير مو الرائحه، يعني ايش قد 5 دقائق، لربما يبقى 5 دقائق. فنشوفكم بخير ان شاء الله اصدقائي متابعي قناه البيارق، وان شاء الله خلال ايام اكمل رحلتي معكم عندما يصبح عدد المشتركين 20,000 مشترك. أنا قلت لكم سوف أبتدئ مع رحلة 20,000 صديق يتابع ويتفاعل ويرسل ويتصل، ولو البعض ما زال يطالبنا بالمزيد، عندنا المزيد إن شاء الله. نشوفكم بخير ان شاء الله اصدقائي متابعي قناة البيارق، وتحية لكل محب، لكل كلمه، لكل حرف، لكل مشاعر، لكل احساس ياتيني منكم. سبق وان قلت لكم ما لي مصلحة بيع العطور، يعني مو انه دا اروج على عطر حتى ينباع، ابدا، ينباع ولا ما ينباع، انا هكذا اعطي المعلومة واقول اشوفكم بخير ان شاء الله اصدقائي متابعي قناة البيارق.